Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، هيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم إلا تختاروا، تتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. لكل ستات البيوت يلي بتهمهم ريحتهم، Swiprow Plus الجديدة هي الحل. هالمكنسة على البطارية ما إلها شريط وما بدها كيس وما بيتعدى وزنها الكيلو الواحد. بتسحب كل شيء من الكبير للصغير، إن كان على السجاد، على البلاط وعلى الباركيه. مثل ما شايفين بيجي معها بطارية و chargeur، ما قلنا إلا نشرجها ونستعملها لوقت طويل. شوفوا شو هينة على الباركيه، بدنا بس نمرقها على الأرض وما في لزوم أبداً نشد، نتركها تمشي لوحدها. والشيء المنيح كمان إنه شكلها الجديد triangle لحتى نقدر ننظف الزوايا بكتير سهولة. وإذا بدنا نمرقها تحت التخت أو الخزاين أو حيلا شي تاني، شوفوا شو practical، منوطيها بهالشكل، هيك بصير فيكم تفوتوها وين ما بدكم. وأكيد هذا الشيء بينطبق مثل ما قلت لكم على السجاد كما على البلاط. Swiprow Plus بتبرم 360 درجة، يعني بمختصر فيكم ما تعتلوا هم إذا أولادكم وقعوا بسكوي أو corn flakes أو حيلا شي تاني. كتير سهلة التنظيف، بدنا بس نكبس هالزرين بهالطريقة بنفضي الجارور الكبير من الأوساخ. Swiprow Plus مثل ما ذكرت ما بدها كيس ودبها كتير هين، فينا نعلقها على الحيط أو نحطها ورا الباب، يعني ما بتاخد محل أبداً. Swiprow Plus هي machine ما منضبها لأنه تستعمل 365 يوم بالسنة. والعرض هلأ مع Swiprow Plus في 3 هدايا، قطعتين Sticky Pro لتنظيف الفوتويات والتياب وكتير اشياء غيرهم، وهالفرشاية حتى إذا بدنا نشيل شي على السريع. Swiprow Plus أكيد مكفولة لمدة سنتين، لتحصلوا عليها بدكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب 46 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. مثل ما بيقول المثل الدفع عفا، قد بنعطى الهم بس بدنا نطلع على التخت ويكون مسقع. Electric blanket بنستعملها لتدفينا التخت قبل ما نطلع ننام، ما قلنا الا نحطها بالكهرباء لدقايق قبل النوم، وهي كفيله انه تخلينا دافيين كل الليل. هال electric blanket فيها remote control للتحكم بالحراره، وفيها 3 درجات حسب نسبه السقعه بالغرفه يلي نحن فيها. كما انها كفيله بازاله الرطوبه كليا من التخت، وبتساعدنا على راحه الجسم من التعب والارهاق اليومي، لانها بتساعد على تنظيم الدوره الدمويه وراحه العضلات والاعصاب. متوفره بقياس المفرد والمجوز، المفرد 150 ب 80 سنتيمتر ب 60 دولار، والمجوز 160 ب 140 سنتيمتر ب 80 دولار بس، واكيد مكفوله لمده سنه. بتحصلوا عليها بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه اضافيه. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا ثقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، هيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا إياه. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها زهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما ذكرت practical، فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب 26 دولار بتحصلوا عليها، والعرض هلأ مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55، وب 26 دولار بتوصل لعندكم بلا كلفة إضافية. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعطى الهم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما بينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين، وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات، وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود. بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة سنتين، وفيكن تحصلوا عليها ب 32 $30، ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم الا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة إضافية. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكم تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بإنه تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية، بفضل المواد المريحة المصنوعة منها قطعة ال rubber يلي بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكم تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكم تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكم تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكم إياه من سنتيمتر لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم إلا إنه تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيلة بإنه تزيد لكم طولكم وما بتسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. بس ب$20 فيكم تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.